من الإيمان بالله وأسمائه وصفاته الإيمان الجازم أن الله علي على خلقه مستو على عرشه، كما قال سبحانه وتعالى: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. وقال الله سبحانه وتعالى عن الملائكة: يخافون ربهم من فوقهم. وقال الله سبحانه وتعالى في 7 آيات في كتابه: الرحمن على العرش استوى. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم الجارية: أين الله؟ قالت: في السماء. قال: من أنا؟ قالت: رسول الله. قال: اعتقها فإنها مؤمنة. وقد سئل الإمام مالك عن قول الله تعالى: الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فغضب رحمه الله تعالى وقال: الاستواء منه معلوم، والكيف منه مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، فلا يجوز لعبد أن ينفي علو الله واستواءه على عرشه، فيقع في أقوال أهل التعطيل من الجهمية والمعتزلة ومن سار على نهجهم.